السلام عليكم، شلونكم؟ شو اخباركم؟ تاج صماخي انتو وشرشف الكعبة حبكم. اهلا وسهلا بكم بحلقة الاولى من برنامج من عبر ارتاحيت. دقيقة هذا مو التصوير والله. الحلقة الاولى من برنامج من عبر ارتاحيت. رمضان مبارك عليكم وكل سنة وانتم طيبين وصيام مقبول وافطار شهي. اقطع اقطع بس. اجى رمضان وراح نشوف بعض النفسيات بالشارع. هذا اللي قال بشهرته نقول له حبيبي السلام عليكم، رمضان مبارك، رمضان كريم عليك. بالك هيج اللهم اني صايم يا اخي. دا اقول لك رمضان كريم عليك، قابل اقول لك تعال نروح. وهذا السخيف الثاني اللي ينشر لك صورة glass مي ويا صورة بنية، يقول لك يا رقم تختار. بشرفك برمضان تقول لي يا رقم تختار؟ طبعا اختار glass المي. وهذا الشخص الثالث هذا اللي يموتني قهر، ينشر لك صوره مال سفره مال اكل منا وهناك، يقول يلا شباب مد ايديكم، يقول لك التليفونات خلصت من وراك. لك هيج كافي عاد، رحمونا كافي. وبرمضان راح نشوف شغلات يعني ما تصير بس برمضان، ليش ما ادري. فوقها يقول لك الشياطين كلها مقيده. شوف استغفر الله اللهم اني صايم. استغفر الله اللهم اني صايم. اللهم اني صايم، استغفر الله يا رب. ربي سامحني بس مو بيدي والله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. أكثر شيء مزعج وضوج بالحياة إنه أنت إذا تشتغل أو سوفت شيء ويجيك شخص ويقول لك هذا ما حلو أو هذا مو زين أو أنت ليش سويت هيك، طبعا راح يصير عندك إحباط. فتخيل إنه أمك أو أختك أو زوجتك من هي صايمة والجو حار وقاعد بالمطبخ وتبدا تسوي أكل وتيجي أنت حضرت جنابك، هاي شنو؟ والله ما أريد، أو هذا ما يعجبني، أو هذا ما أدري شنو. على كيفك. خطية أمهم صايمات و يما ها يما ها يما شو وقت يأذن؟ ما بقى شي يما، تقوم؟ ايش عندنا اكل يما؟ كل شيء يما، بس قوم توضى صلي تعال ساعدني. اريد دول ماكو؟ اي موجود. برياني؟ موجود. كبه؟ هم موجود. شنو؟ يما اي يما وياه. يما اريد دجاج؟ موجود يما، تقوم؟ تكه؟ هم موجود، بس قوم. كباب؟ موجود. الله الله. يما اوف ها اريد مرقه شجر. ماكو مرقه شجر، مين اجيب لك مرقه شجر؟ يعني شو بتعرفون واحد صايم من الصبح لليل؟ ها شو هاي الحياة هاي؟ اكل اريد اكل ما يلقاها، والله ما يصير، بالقران ما يصير. لو كافي تلاقى واخذنا. ما تسكت الثاني. ابوي. جابك هنا جن المارد؟ اي انا جن المارد، انا عمك. اذن اذن اذن، الحمد لله، الله يحبني والله. الله يحبك والله، الله يحبني. راح افطر عليك اليوم. والله الله. اللهم لك صمت. لا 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 لا. وعلى رزقك. لا لا لا. ولصوم غد نويت. لا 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 لا. ذهب الظما. لا لا. وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. والله ثبت. ثبت الاجر ان شاء الله. ثبت الاجر ان شاء الله. يابا ادري ابن. ثبت الاجر، ثبت الاجر ان شاء الله. ثبت الاجر، ثبت الاجر ان شاء الله. شغله واحدة يابا. شنو؟ ادري ابنك لو صار مطعم الله يخليك. يلا. احب اشكركم على المشاهدة. تاج اسم اخي انتم، ولا تنسون ال like والتعليق والمشاركة، وانتظرونا فيديو جديد وشرشف الكعبة. حبكم في امان الله.